هذه التحفيفه نتاع la coupe. ما قلتليش la coupe، هذه التحفيفه تاع الصيف. واش نزيد نقص لك منها؟ انا ما تنقص لي والو. انا حبيت نحي الشلاغم. تحب تنحي الشلاغم؟ كيف تحب؟ عليك لحم مالي عاود ما يصلحوا والو. هاك يا ولد دير له السربيته. اوه بالعقل عليك وحبيت تخنقني. شوية عليه. لا زيرت عليه، ما زيرت. واش تحب؟ قول له حبيت نكلمه. عاوز لك la santé. على ديد واش راك تعيط؟ تليفون. دي شكون؟ صاحبك بتاع ترابي. ما عندي حتى صاحبي في سلامبيان. كيفاه؟ c'est هذاك السيد اللي سلف لك complet. قلت لك هذاك الوقت اللي هو تليفوني وتقول له انا ما دهناش. اسمع inspecteur، انا غير نكذب ما نكذبش. دي مرتي راسك وتعلم تكذب على روحك، اطلع عيسك انت. Bonjour monsieur. On m'a dit qu'on peut manger dans cette rue spécialité algérienne ici, parce que vous savez, nous sommes touristes. Hein? شكون رايكم؟ هذا حاجة على الطباخ. C'est manger couscous? Couscous? Couscous. Couscous. Well, I don't know what it is. We'll try it. Yeah. Is it any good? Right. I don't know. Maybe we get Jimmy Tom. I'll ask him anyway. Y a-t-il autre chose? Y a-t-il autre chose de manger? Couscous. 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 Only couscous? Oui, oui. Couscous. زادو راهم جعانين. واقيلا. C'est manger mouton مشوي. Oh, that's that roast lamb stuff, you know. Oh, yeah, yeah, on the spit. Will that do? Yeah. Yeah. Très bon. Yeah, good. Bon. Alors, c'est parti à Bosada. Bosada. This way? Just over there. Bosada. Merci. Merci, monsieur. Merci. Merci, toi aussi. هذا واقيلا انجليز. ها؟ اي نو، يقولوا لهم des touristes. كفت. اهلا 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 بالسبكتور، اهلا بالسيف وفتش. عرفنا البركة يا بابا. مبروك مبروك يا سيدي كريمة، مبروك. الله يبارك فيك. تفضلوا تفضلوا، تعملوا شاي ولا تعملوا؟ ما عندناش الوقت، احنا جينا نشوفك على حل l'affaire. تفضلوا يا سيدي تفضلوا، على راسي وعينيا. انا راني رايح لتونس، alors بنسيت عليك. alors عاود انا قلت نعطيك حس وردات في الجزائر وانت تعطوني صورت في تونس، نعملوا changement. في ميساج ما في حتى مانع. ميرسي. لكن تعرف inspecteur، والله وثم والله ورحمة بابا وسيدي محرز والحلفويين ما عنديش فلس. وشوف انت inspecteur وتعرف القوانين، وانا ما نقدرش نتعدى على القوانين، تعرف اللي ممنوع. وجيتيني الصباح يا سيدي وفهمتك، ليه ما قلتلوش؟ عاود انت جيت تشوفه. جيت يا inspecteur ولا؟ هاي تفضلوا تفضلوا تعملوا تيستي، تفضلوا تفضلوا تفضلوا. انا ما عندناش الوقت. تفضل يا inspecteur، سلم على حمادي بن عمر. انا ما نسال على حتى واحد. وسلم على حميده بن طاهر. طب طب طريق سلامه. وش هو؟ inspecteur طاهر، اسمع، في الحين روح جيبوا لي المكتب تاعي، وروح فتش على سي جمال المفتش السري وقولوا يجي. في الحين كذلك راني نستنى فيهم. واش جبت لنا نعملو هنا inspecteur؟ جينا نحطوا شوية نتاع l'essence. او l'essence هنا. او انا عم بالي كاين الطريق، c'est pas la peine تعيط. سي محمد يا ال pompiste، سي محمد واش كاين؟ واش تحب؟ اعطينا شوية نتاع l'essence يرحم والديك. l'essence البابورات ماشي الطوموبيلات. اي روح تملح على روحك، روح. راح تملح انت يا حد صنح. اوت عندك الزهر راك بعت لوتر ما ونجي لك نحزقك يا حل pompiste complexé va. inspecteur inspecteur هيا شوف، هذا هو المضرب اللي كنت نحكي لك عليه، اسمه سيدي فرد. في عام 1830 فرنسا هجمت علينا منا، كنا نستناوها من الشرق جاتنا من الغرب. راك تشوف هذا البنيان كاع باكري ما كاش، كان غير الرمل والبحار، ما كانوا غير البابورات البحرية، بابورات معمرين عسكر بالمدافع. l'apprenti اي نوض انت راك تحكي عليهم ما وتكنش كنت معاهم. الي خرج. جمال قدم لك l'inspecteur طاهر والمعين تاعو. ايه او ça y est commencé انت. عاود انا l'inspecteur طاهر. اسمح لي، اروح انت منا، اروح. او ما تزيدش تغلط هكذا يرحم والديك. اسمح لي جمال، احكي لسي طاهر الحكاية اللي حكيت لي البارح. في الحقيقة يا سي طاهر القضية راهي صعيبة بزاف. الاسبوع اللي فات جاونا جماعة سياحيين من l'agence نيكرمان. يلا سكنوا عندنا هنا. الجماعة اللي ساكنين هنا في الجزائر باش يديروا جولة مده شهر، في وسطهم امراة وراجل. تعالى هادي تعيطوا لي وراكم تمسخروا بيا، ودي شكون تحب ندير لك انا وانت عندكم مراة وراجل، ما عندكمش فاين تسكنوهم انتم. ما راكش فاهم المقصود يا سي طاهر. المراة والراجل اللي رانا نحكيو عليهم نعرفوهم هادي مده 3 سنين، كل عام يجوا عندنا باش يجوزوا العطلة الصيفية. جاتي حيرتكم. تحيرنا يا سي طاهر على خاطر الراجل اللي موالف يجي مع هاد المراة ماشي هذا. بيتيت المراة نتاعو زاد تزوجت. ممكن بالك زوجت زوج خطرات مع راجلها. بيتيت الراجل اللي راه معاها دركا هو راجلها نتاع الصح. ماشي راجلها. سمحوا لي سمحوا لي، انا على حسب ما فهمت المراة هذه راهي تغلط في راجلها. ريتي ريتي انت راك تصبع في حمار ميت. ما فهمت والو، ماذا بكم تسكتوا؟ اوه بالعقل عليك، c'est pas la peine تعيط، عارف مع من راك discuter. اسمح لي يا سي طاهر، اسمح لي. هذا عنده بزاف ويخدم معاكم 4 سنين. سي طاهر ماذا بك تفضل اوراق الشرطة تاع سيد والسيدة واتس. عقل انت، عقل عيتك، toujours تحب تدخل لازك انت. وهذه التصويره درناها العام اللي فات كي درنا المشوي. انت شكون الفرطاس هذا اللي قاعد قدام المراة نتاعك؟ انا سي طاهر. mais راك م camouflé. وهذه درناها البارح يا سي طاهر. ميعود ماشي كيف كيف. اما لا واتسون اللي راه هنا ما راهوش واتسون الحقيقي. زم فمك انت toujours تحب تدخل روحك عاود نعرفك. inspecteur قلت يا زم فمك يرحم والديك. فين هما هاد الناس عاود انا حبيت نشوفهم. راحوا الصبحة هذه مشاو يديروا الجولة تاعهم. bon تقعد انت وما لازمش نبرديو الوقت. خذ خذ هاو البرنامج نتاعهم. هذا ال plan نتاعهم. اه ليش رايك في هذيك الحكاية اللي حكاها لنا الفرطاس نتاع ال directeur؟ على حسب ما فهمت يا inspecteur عندي شهر راحة في العام حبيت تخدمني فيه. ايه non ما كاش الراحة في ال métier تاع la police. alors الوقت اللي هاو تكون الخدمة تخدمي et c'est tout. عاود انا l'affaire هذيك عاود عجبتني، يتعين لي عاود كاين حل قتيله. حبسني هنا يا inspecteur. ليش كنت تحب؟ عاود انا راني حبست انا. انت وين تروح تشوف السرقات والقتيلات، الناس راهي تحوس، راهي تسمش، راهي تعوم، راهي تلبس، راهي تتزوج، راهي تعرس، راهي تشطح، راهي ترقد، راهي تاكل، راهي تاكل يا inspecteur، راهي تاكل، راهي تستبن في الحياة وانت حبيت تخدمني. قالك خرج من الحبس طاح في بابو. اي حبس البغلة نتاعك. هاو تاك الفرطاس نتاع ال directeur هاو تكنا وتبات en vacances، alors حنا نتبعو ال vacances نتاعو. واش حب يقول les vacances؟ يعني نخدمو ونجوزو les vacances. bien sûr، هاو انا بانسيت الكلش. بارك الله فيك inspecteur. ميرسي. الشيء اللي يهمنا حنا يلزم نعرفوا واتسون الحقيقي وين راح. عاود هادي ما تخلك انت، عاود انا اللي راني مبانسي لها. عاود دركينا يلزم منا ونلقاوهم. على حساب السمش راهي 12 من غير شك راهم ياكلوا. inspecteur الطاهر مستكلف ب les affaires ات نتاع كتيلات و les affaires ات نتاع الشركات و les affaires ات نتاع les mineurs نتاع ال port نتاع الطاكسيات نتاع الفوربيات نتاع ال crime économique aussi. انا ما درت والو. او t'es sûr انت وما درت والو؟ ما تخافش ما تخافش وانا المهم تاعو. لا لا عاود والو، عاود انا كلش، عاود انا la responsabilité. جاب لك ربي يا inspecteur، ما تنساش بلي جاتني la nomination. non non c'est pas la peine تفستي وما جاك والو. ها وعلاش inspecteur؟ بقى دايما apprenti. اودي شكون حبيت تولي privé انت؟ ريح tranquille راك تاكل في الخبز معايا et c'est tout، ريح انت. عندي الخدمة. عاود انا aussi عندي الخدمة. ما جاكمش شحال groupe نتاع touristes هنا انجليز؟ عندناش الانجليز هنايا، عندنا فرنسيس، espagnol، polonais، suisse، kabyle، danois، canadien، égyptien، طليانيات، اسبانيوليات، suédoise. inspecteur من حق لك تريتيلو. اميريتو في واحد البلاد فين الريتي؟ عاود هو وكف لي في وسط الطريق، او كريب كرازيتو انا. عاود جاي arrêtez à droite. اميريتو في واحد البلاد. راني نقول arrêtez à droite. عاود انا قلت لك ما ريتيش، عاود انا راني service. ما كان لا service لا والو، arrêtez à droite ولا تنبال علي. ارواح انت حبسها. اسمع يا inspecteur، arrêtez راك تعديت على القانون. راك تسمع واش يقول صاحبك، ما راك شاهد. معلوم راني شاهد، ما خلانيش واش نقول. عاود انت aussi contre عليا. اه alors دوك ريتيك وتهبط tout de suite. ah oui، ما لا يقول الحق يخرج من البلاد. attention عاود تقطعوا الفرانات. لا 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 هذاك ما خص. عاود لنا اللي يرحم والديك. شحال بقى لكم essence؟ على حساب الطابلو بقاو واحد 6 ولا 7 ريتلات. ما راني نحلكم الطريق وانت كي خلاص l'essence نفهم معاك. ادنا ادنا اللي روح بالعقل يا inspecteur، روح بالعقل. كيفاه cortège هذا حتى خبر ب cortège حنا وياه جاز كوما. صاحبي عجب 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 صاحبي، وكان ما تعلموناش عجب ما ال cortège ما تعلموناش. خسارة راسي. كيف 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 ندبر راسي انا يا صاحبي؟ كاش نعملوا درك؟ قول لي كاش نعملوا درك؟ هاي cortège صاحبي عقب على بس نوجد روحي في 10 دقائق. صح اخويا، صح اخويا، صح اخويا، صح. على خير يا سيدي. العلماء علقوا وين جاهم، ما سمعش ليا في الشارع، في الزنا، في الجامع وفي اليمين، علقوا وين جاهم. هيا عمروا لي الدنيا كاع علامات. سمعت يا سيدي؟ هاك لكم ماشي هكذا سيدي الرئيس، دعوه ما تمشيش نقول لك الحق. اما لا سيدي الرئيس واش نقول لك، كما قلت لك مزيان سي عبد القادر خبرني، انا عم خبرني بالتليفون. اما لا وخذيت المسؤولية انا وحدي، انا وحدي خذيتها. ما خبركش باللي ال maire خبر يكون جي نتاعو، انا خبر يكون جي نتاعو. نقول لك الحق سيدي الرئيس، راني انا وال maire مانيش d'accord، مانيش d'accord ابدا، على خاطر مرار وانا نقول له خدم هذيك الزنقة هذيك وما حبش يخدمها. انا وقلت له يدير الضوء هنا في الشارع الكبير، ما حبش يدير الضوء. هذه الحق الحق، انا مانيش d'accord معاه، انا نقدر نخدموا عليه. وشني سيدي الرئيس؟ الكوار تاع الكروسه بينهم الكوارت. ما لا ما شفت البلاكه تاع stop. اسمح لنا يا اخي، ما شفنا حتى بلاكه. لا لا البلاكه انا شفتها، او الموتار اللي ما شفتوش. صار الموتار اللي ما شفتوش. ما لا 30 دينار على يدك. ولا 30 دينار؟ عطي له 30 دينار وما ديسكيتيش معاه، او تخليه يخدم خدمته. صح يا ربي. روحوا يا دراهمي روحوا. ما عندكش الصرف؟ ما عنديش الصرف. وانت ما عندكش صرف؟ لو كان عندي 100 دينار ما رانيش هنا. انا يتعين ليا ونجمو نتفاهموا. معلوم يا inspecteur، لازم تكون مفاهمه. bon alors راهو عندي اللمبة نتاع stop نتاع اللور راكو ما تشعش. هاو عندي l'embrayage يباطيني. هاو عندي aussi او الغمازه نتاع la gauche ما كو تغمش. هاو عندو بالكل تماركي. ما لا سواسو 100 دينار. تعطينا حريسو؟ لازم. او bien sûr. هاو هكذا نروحو tranquille. معلوم. تفضل. زيد شوف كاش زيد تصيب يا inspecteur، زيد. هاك الريسو هاو تخبيه انت. تفضل. ما كاش حل بومبا تاع l'essence هنا؟ si كاين وحده في ال village هنا لقدام. alors تهبط تتبع. Allô? Ici la réception. Oui, bonjour monsieur. Oui, l'excursion est prévue pour demain matin. Oui. Au revoir monsieur. بوليس. من فضلك ما جات جماعة سياحيين. ça y est كومونسيت انت. ما جاكمش حل groupe نتاع ال touristes انجليز من هذيك البلاد؟ l'agence نيكرمان. راهم هنايا. اعطيني les fiches نتاعهم. صح. ما عليه تفضل. صح. كيف اسمك انت؟ فطومة. او ديسكيتي الانجليزية انت؟ لا نتكلم غير الطليانية فقط. mamma mia parlare italiano oh che bella اي. سمحي لي، سيدي وسيدة واتسون يسكنوا في بيت وحده والا؟ يسكنوا في بيت وحده. اعطيني المفتاح تاعهم. صح. المفتاح ماهوش هنا، وقيلا مازالهم راقدين. وعلاش كاش ما عملوا؟ معلوم، وعلاش رانا هنا؟ تعرف بلي هذوك فمك مانيش عارف منين تنتك. عرف واش راك تتكلم يا inspecteur. هيا زم فمك. ها وفين نصيب هذاك ال groupe نتاع ال touristes؟ ما نعرف، سقسي ال guide تاعهم. دي شكون ال guide نتاعهم؟ بنت اللي قاعدة تما، هاي لابسه الاصفر. ريتي ريتي او نهضر معاك. واش كاين inspecteur؟ على دي دواش سكسي تاع المفتاح نتاع ال chambre نتاعهم. تبعني تفهم. لا لا عاود انا ما نتبعكش حتى تفهمني. Excuse me, good morning. تعطيني زلاميت؟ qu'est-ce que c'est؟ تعطيني زلاميت؟ عندي الزلاميت mais وما نمتش. Buongiorno. Monsieur. Yes, sir. Your suit will be ready 4 o'clock. Thank you. بوليس ريتي ريتي يرحم والديك. ليش راكم تخدموا هنا؟ نخدموا هنا؟ Bon هاو اليوم راكم repos ما تخدموش. ها؟ Repos. Allez روح تربح. عاود انت l'apprenti نتاعو هذاك. نعم. Allez بداي تمشي. C'est la 109. او بدل المشية نتاعك. Allez كيفاش حبيتني نمشي يا inspecteur؟ او تكلمة تمات. 106. هذه هي chambre نتاع سيد واصل، واش نقولوا له؟ ليش كنت تحب تقول له؟ عاود انت جيت تسيك، عاود انا جيت نبدل الدراوات puis c'est tout. بارك الله فيك يا inspecteur. Mister Watson, open the door please. ليش راك تقول له انت؟ هاني نقول له باللي حللنا الباب يا inspecteur. او تبن الزابل باتسون، او تبن الزابل، او c'est pas la peine تتخبى او تفكنا بيك. ما كاشهم هنا يا inspecteur. او انت اللي تبعك او يديه الواد. Hello. Good morning, missus. Do you want to make up my room today? I'm sorry, missus. Just a moment. ودي شكون راهي تقول؟ قالت لك باللي ما واسينا لهاش البيت. سيفير مدام سيفير. Thank you. عاود انت تروح téléphoner لسيد ال commissaire وتقول له عاود انا عندي حل l'affaire هنا. Inspecteur. روح téléphoner puis c'est tout. Allez روح قلت لك téléphoner لسيد ال commissaire. Alors Sit down. Music. Oui. Beethoven, Brahms, Liszt. Oh no, oh تحط لنا حد اللي سكن تاع خليفي احمد. Whiskey. Bien sûr, autre cigarette aussi. ترقدي هنا انت يا؟ Yes. You're handsome, strong, virile. الزلمة تسمع نتسكمش. You're too hot. Your body is beautiful. بابا بابا شوف la piscine. اوه شابه وكبيره. بابا وفيها كوجا plongeoir. بصح لازم تعلموا يماكم تعوم على خاطر ما تعرفش. Inspecteur. Camarade apprenti, camarade apprenti. ليش كنت تحب يا مصيبة؟ ال commissaire ولادو ومرتو راهم هنا. او روح تملح انت وال commissaire نتاعك. عاود انا كي يجي بابا درك ما كون خرج. عاود انا عندي حل l'affaire هنا. لا ماشي منا inspecteur، منا راهم منا. ça y est اليوم commencé تي تخدمي معايا بديتي تفهمي انت. راك تشوف فيهم؟ oh bien sûr عاود رانا راني نشوف فيهم. oh وزراهم يتعاشكو. انا نشوف يا inspecteur. non non c'est pas la peine تشوف انت. وعلاه؟ هكذا. oh صح oh c'est très bien هذيك. عاود شدها من اليد. oh تعنكها. وفين التليفونات؟ للخارج. مع من كانت تهدر؟ مع راجل، ولكن ما فهمتش مليح واش قالت له. وقيلا طلبت منه باش يلحقهم العنابه ويفروا قضية. واش من القضية هذه؟ مانيش عارفه. Well, the light is really curious today, you know. Did you notice these clouds are very low? Un café. Tout à l'heure, madame, tout à l'heure. Tu bois quelque chose? Yes, what do you want to drink? Schweppes. Schweppes. Deux Schweppes. Trois Schweppes, trois Schweppes, hein? I hope whatever he brings is cold at least. It better be. Avec beaucoup de la confiture, hein? What? What? I don't understand. What do you say? What do you want to drink? There's no Schweppes. Beer. Beer. Yeah, beer. One beer and one coffee for me. القهوة البيرة. Oh, waiter, he's a bit strange. Yes, really. زوج قهوة حليب، حل قهوة كحلة، حل قازوزة بيضاء، حل بيرة، حل moitié moitié. عاود خلصت عليهم. راني نخلص عليهم يا inspecteur. توني mademoiselle merci. زوج قهوة حليب، حل قهوة كحلة، حل قازوزة بيضاء، حل بيرة، حل moitié moitié. احبس احبس احبس. دير شكون نحبسها ودوك ننسى كلش. او c'est pas la peine تبي عاود الانجليزية اخرى، بالي تبعني. ريت. bon عاود انت تروح تتبع مدام باتسون. حاضر inspecteur. inspecteur وين تروح نروح معاها. bien sûr. الو صح. Why are you following me? Why are you running? Why are you running? Tu fais sport. Ah, sport. Ah, sport like that you run. Ah, okay, good. أو نقز نقز دركي نسكرك وتسكر على كلش. أعطينا حزوج بيرات سير حماتك. Good. Well, you drink. هيا كفز روحك. Allez, tu bois, hein? Allez. I drink too. You drink. Non, non, service. Ah, non, قلت لك service. I drink, you drink too. Ah, non, ما drink. I drink a little beer. It's good. Drink, here. على خير يا عقلي. Allez, tu bois, tu bois. Tu bois encore. You drink too. Good. ما كل وقلتي له قلتي لي كلام. Why were you following me? Huh? Why were you running? Why were you following me? انت خاطيك انت. او المرأة نتاعك حل باندية. Faut faire attention. Allez, tu bois un coup, allez. No. Good night. I'm leaving. You C'est go. parti? Yeah. Tiens. Ah, c'est bien fait, Joseph, qu'il est mort. Oh, c'est pas vrai. Ah. Inspecteur, Madame Watson راهي في البيت نتاعها. واش راك دير يا inspecteur؟ واتسون وين راه؟ عاود واتسون c'est pas la peine تحوس عليه. عاود هو ناس ملاح. راه ناس ملاح. و l'enquête وين؟ خلاص l'enquête. راني ناخذ في l'apéritif. على تحب تبرتف معايا تبرتف. ما نشربش. يلا نحي من يدك. هيا امشي هيا امشي. تسلكني ها تسلكني. Ça marche. Donnez-moi du beurre, s'il vous plaît. Ah, madame, ça manque. Madame de Pomona. L'addition, s'il vous plaît. Tout de suite, madame. Alors راك عرفتي شكون تكون لك؟ معلوم يا inspecteur غير ما تخممش. Alors comme je te l'ai dit, les affaires vont mal. Il faut que je vois la fabrique de spaghettis. Tu m'as compris? Je suis Emilio, guarda, guarda che bella, oh! Oh là là, mamma mia! Et je suis obligé de fondre la fabrique de spaghettis. Tu m'as compris? Tu m'as compris, oui ou non? Tiens, ah, voilà. Alors, il continue. Assieds-toi, Emilio. Je te répète encore une fois. Je suis obligé de vendre la fabrique de spaghettis. Tu sais pas pourquoi. J'ai reçu un télégramme de mon cousin. Je dois partir, c'est une question d'honneur. بديت تريع ها؟ ريت البغلة نتاعك. Tu m'as pas compris, Emilio. Oh, Madame Watson. Buongiorno. Come va? Va bene. Vous ne m'avez pas reconnu, hein? Fanfan. On s'est rencontrés l'année passée ici. Et vous étiez avec votre mari, hein? Comment va-t-il? Il va très bien, merci. Très bien, très bien. Oh, excusez-moi, je vous présente mon cousin, Emilio. Travaille avec la tête, hein? Oh, che bella, che bella. Vous n'avez pas changé du tout, hein? Oh, pardon. Je m'excuse, vous ne m'avez pas présenté monsieur. Ah, c'est un ami de mon mari. Oh, oh, enchanté, monsieur. Oui, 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 oui. Yes, yes. Au revoir, hein. Buona, buona noche. Eh. Oh, grazie. Merci. Au plaisir, eh. واش تكومونديو يا الخاوة؟ Say, do you know that guy? It's possible. I can't really remember. Why do you ask me that? You're thinking about something in particular? No, it's not that, but look, in our situation, you've got to realize we can't take these risks. You're right, but don't panic. Everything is working well enough, no? You don't understand at all. Listen, what if that bloke really knows you? What do you suppose he's thinking about now? Listen, up to now, everything has been all right, and I don't see why it shouldn't go on. No, you don't understand at all. You don't know what you're talking about. Listen, I refuse to take these risks. There's no reason to stay here in Algeria. Look, let's go to Brazil. No. Brazil, it's impossible. This whole situation is getting out of hand. You don't understand at all. You're the one who wants me to have a false identity, but it's dangerous, and besides, there's no reason for it. The best thing for you to do is to go back and get a divorce. That way we can marry legally. There's no reason to hide behind these stupid masks anymore. No, no, I don't want to change anything. You know I want to stay with you, but it's not time to divorce yet. And what's more, It's better and wiser to be like husband and wife. When we get back home, we'll try to work things out. But now, and you know it, we have to stay together, right? Ladies and gentlemen, we hope you've passed a very interesting journey up to this time and that your stay in Mattress was most agreeable. Sonatur now wishes to show you the city of 1,000 couples, and today it's El Oued we'll visit. Only first, though, we'll visit Boussada, which has earned worldwide fame for its sand dunes and their majestic palm trees. درك رانا عارفين يا inspecteur باللي السيد اللي مع السيدة واتسون ما راهوش واتسون الحقيقي. Bien sûr. Mais عاود انا يتعين لي ونبعثوا حتى تيليجرام لسكوتلاند يارد، عاود هما يعطونا معلومات على باتسون الحقيقي. هذه شوفها يا inspecteur. على كل حال انا كلثوم راني فهمتها في كلش، قلت لها تعسهم. اذا العشية جابت لنا خبر مليح راني نفهمك في كل شيء يا inspecteur، على خاطر l'affaire واتسون ولات scientifique. Scientifique هادي يا ود يا اخي، ماشي politique. لا يا inspecteur، scientifique معناتها قضية علمية. تقرا مليح العربية انت. معلوم يا inspecteur. انا يتعين لي ومعول حناره وتدي لي بلاصتي. وإلا حبيت ما يديولكش بلاصتك تعلم تقرا. Listen, those two guys I told you about are still behind us. Oh, listen, you're stupid. What? Every time you see a car behind us, you're sure they're after us. Well, that's right, it is. No, it's ridiculous. And what's more, the driver is sure he can get me. No. Listen, I don't like this at all. What do you want me to do? Something, anything. Oh, it's absurd. Really. Completely absurd. ويا لال يا لالي. عاود هذاك ال dossier اللي عطانا ال directeur تاع سيدي فرج عاود عندك؟ ها؟ معلوم، راه في الفاليزه. وعلاش تستحاجوا؟ انا يتعين لي وتزرب حتى الله تمينا وبالك تصيب l'adresse نتاع باتسون. ما كان لها inspecteur، l'adresse راهي في دماغي. Non non، عاود l'adresse راهي. Allez عاود l'adresse راهي في ال dossier. راني شاف عليها يا inspecteur. Allô Mister واتسون، Trafalgar Street 120 et 117، اسمح لي، لندن. واش قلت في هذه؟ Bon alors البوسطه الاولى وريتي وا نعملوا حتى تيليجرام لسكوتلاند يارد. روح انت التليفون. او كله مسيو اكتب. ايه مسيو سكوتلاند يارد يرحم مالديك، تبعت لنا حتى تيليجرام باش تعطينا حل المعلومات على الزوج نتاع الانجليز راهم يحقوا في ال vacances في l'Algérie. تقول له تعمل فينا حل مزية وتعاوننا باش نعرفوا الاسم الصحيح نتاعهم. خلاص خلاص inspecteur، خلينا ندان الاسم الصحيح نتاعهم. عاود واحد عاود اسمه باتسون جانز، عاود الاخر عاود روبير باتسون. صح. وين نبعثوهم يا inspecteur؟ او تبعت لسكوتلاند يارد، قلت لك مسيو سكوتلاند يارد. وهما وين يبعثوا لنا؟ عاود هما يبعثوا لنا ال notaire نتاع الكايد في بوسعاده. ايوا ماذا بكم تلقاو يا عجوز تزوجوني. Bon inspecteur الطاهر مستكلف ب les affaires نتاع القتيلات و l'apprenti نتاعو. نقعدوا بزاف في بوسعاده يا inspecteur؟ النهار سني هنايا. صح. تبعت لنا التليجرام هذا يرحم والديك. او لسكوتلاند يا لندرا. نعم. عندكم السخانه انتم هنا؟ ايه وقتها 64 دينار. 64 دينار؟ تغالي هادي 64 دينار. حتى كلامكم راه طويل. Alors نكس الهضرة نكس. واش ينقص يا inspecteur؟ راه كلشي لاباس. ونكس الهضرة هذيك نتاع l'apprenti. 60 دينار. هاكا خويا. مليح مليح. هذا ما كان. هذا ما كان. يرحم والديك. والدينا والديك. على خير. الى مال. سبقنا على خير. سلامة. ابعثوا لي الصباط فارني. تيليجرام، 1500 تاع l'essence، 10000 تاع ال procès يا عبد الله، و4000 تاع restaurant. non non restaurant ما خلصت والو، او صاحبي هو اللي عرضنا. صح، سامحني يا inspecteur، عرضك ليك، ولكن انا اللي خلصت. ونعلمك يا inspecteur ما زيدت نخرج فرانك على حسب ما راني نشوف. الى طوالت الحالة ما نجيو نجوزو هاد les vacances حتى تهرد لي كاع الدراهم. هذا affaire internationale، او t'es obligé نصرفو alors. على كل حال يا inspecteur، ولكن بشوية. وفي بالك يجاوبونا يا inspecteur télégramme؟ bien sûr راهو يريبونسيو. هي لو كان يطيحوا في يدينا يخلصوا التالي والبتلي. اسكتلند راهو toujours يريغلي لافيرات نتاعو. انا شفت حل نهار في الفيلم، الوقت اللي هو البونديه ورايحين يتاكو حل بنكه. شفتو يا inspecteur، كنا كيف كيف. كان inspecteur دخل في البنكه وحكموه، ولا جواد تاعو صدم وقال لهم قولي ما الله. ça y est وكومونسيت تفستي، الفيلم هذا ومازال ما لعبش بالكل. واش تقول يا inspecteur؟ مازال الطريق طويلة. ومازالت لنا حل 100 كيلومتر بيتعت. شوف شو ديك الحطه يا الله. دادا دادا البحر نتاع الرمل، دوك بالكل الموجات. وحنا البابور. ça y est وبدات السمش تضربك للراس. راني نخزر في ال guide يا inspecteur. شنو ال guide؟ هايلك ما راكش تشوف فيها. انا سيد وسيده وتصلي ما رانيش نشوفهم. عاود زادوك من هنا. وين راهم؟ قاعدين في الشوكة اللي هيك. Pardon? Inspecteur. صح. تحط. ليش كون عطاك الورقة هذه؟ guide يا inspecteur. واش كاين مكتوب في الورقة؟ هيا تقعد. خليني نقرا يا inspecteur. تكرهنا انت. allez allez تقعد، ما عنديش الوقت نفهمك. allez استنى استنى الدعوة حلال. ترى يستناو في عند البلاد. خسارة. واش قالت لك في ال car؟ قالت لك كنا الوقت اللي احنا عندنا نتبعوا في ال car. ودابا باتسون هو الوقت اللي لحقت عملت حتى التليفون l'Angleterre، هذا هو ال numéro. واش العمل دوق يا inspecteur؟ راه تعال لي وريتيهم tout de suite. ما تقلقش ما تقلقش. كيفاش نلقيو عليه القبض وحنا ما راناش عارفين اذا هو المجرم؟ هذا انا شكيت فيه، alors ريتيوه puis c'est tout. القضية راهي في المكتوب. اسمح لي دقيقة. ليش راك تخدم انت؟ allô la réception، اعطيني RAT 66 10 لندن. l'Angleterre. كيف كيف يا inspecteur، l'Angleterre ولندن كيف كيف. Je compterai jusqu'à 2. Au moment où je dirai 3, c'est naturellement Linda qui fera son apparition à ce 3. Cette permutation de personnes se fera en une fraction de seconde. Je vais choisir une personne dans l'assistance. Vous, monsieur, par exemple. No, I'm sorry, but I don't Oh, receive. go on, do. No, let's Si, si. Conseillez-le, madame. Allons, allons, venez, monsieur. N'hésitez pas, voyons. Fun. Monsieur, s'il vous plaît. Voulez-vous vous mettre à l'intérieur? Merci. Eh bien, monsieur, si vous voulez bien nous tendre vos poignets maintenant, nous allons vous emprisonner avec les cadenas, n'est-ce pas? Et je compte sur vous, monsieur, pour faire une très belle apparition au moment où Linda va compter jusqu'à 2. C'est vous qui direz 3. Au même titre que je l'ai dit tout à l'heure. Vous vous rappelez? Veuillez vous asseoir maintenant, monsieur. Très bien. Allô? Mister Watson. Yes yes yes. discuter معاه. هاك discuter. ايه وعلاش تقطعني وكنت ملانسي؟ Hello Mister Watson, I want. كيفاه؟ ترتاح. ايه رانا جاي. الو كنتم قالت حطوه بالخف. الانجليزي دخل في الصندوق نتاع السحار، دوق السحر عليه ويهرب لنا. وانت كنت discuter مع كلثوم ولا مع l'Angleterre؟ مع l'Angleterre ومن بعد مع كلثوم ومن بعد رجعت مع l'Angleterre، وكي نحيت لي تليفون الخيوط راحوا تخلطوا. يا خويا عندك حل في كرة انت تكابل بها وانت انا ما فهمتكش. هيا نوض يرحم والديك تبعني نوض. Eh bien, madame, vous venez de voir, comme tout le monde, que nous avons enfermé monsieur à l'intérieur de la malle. Il est enchaîné. La malle est cordée, cadenassée. Maintenant, Linda va ouvrir sa cabine. Et nous allons isoler cette malle à l'intérieur de la cabine comme ceci, n'est-ce pas? Elle va monter sur la malle et elle va compter jusqu'à 3. Pardon, jusqu'à 2. C'est à ce moment que monsieur va faire son extraordinaire apparition. Attention! 1, 2. Eh bien, mesdames, messieurs, je crois que monsieur n'a pas su se relever tout de suite. Il n'a pas compris exactement ce qu'il fallait. Nous allons donc l'aider à sortir de cette malle, n'est-ce pas? Et puis... يا صورة وثقيلة وشبعوا تعموا اللحم. يا لطيف. Attention تتلك عليا. وين تغلق عليك؟ اي قلبتني. عرفت شوية مليح. سي محمد اعطيني حل coup de main يرحم والديك. علي هيا هيا. وين دايرين هذا الصندوق؟ اهو عندنا هناك، قلت لك اعطينا coup de main. allez هيا. شوية ثقيلة يا inspecteur. أرد بالك الفوسي. نحل عليها inspecteur. هنا ما تحل والو. ها؟ لكن ولو كان يموت بالغمة. ايه لا ما يموتش ما والو. واش العمل؟ اكل علينا هذا انت. Alors تكتب لنا l'adresse هنا ونبعثوه colis لل commissaire. ما رانيش نسمع فيه يتنفس. وقيلا تمات يا inspecteur. تنفس تنفس c'est pas la peine تقطع النفس انا فكت لك. شفتهم كي دخلوا الصندوق؟ ايه صح. ردوا لي الصندوق نتاعي. ليش راك تقول انت؟ ردوا لي الصندوق نتاعي. راح تلعب على روحك وما عندنا حتى صندوق هنا، انت وكيلا ça va pas. سمعوا لي مليح، اديو الصندوق اذا حبيتوا بصح ردوا لي المرأة. اسمع اسمع، راح ترقد على روحك، ما عندنا حتى مرأة. هما لا راكم تنموا عليها. تك ولا قاعدة ورحت فيها ولا باس؟ كنا نحلوا له يا inspecteur يتنفس شوية. انا ما تدبرش عليا انت. تليفون ريحك قاعد هنا. الو واش راه يقول؟ Pronto, pronto. Sono signore Spina del Milano. Desiderar parlare con il signor Watson. Grazie, grazie. قال لك راح يصيد في l'Afrique. اسمعوا انتوما، لو كان ما تردوليش المرأة ندير فيكم ثورة. او تاتك نخرج نطيح الطريحه تاع الكلاب. اسمع انت راك تحوس على الشكله لا وكيله. اسمعوا، العبوا بكل شيء غير المرأة ما تلعبوش بها. هيا حلوا الباب هيا. عنده مك على inspecteur. راهو يشارجي فيها، واش نعملو؟ افتح الباب نديسكيتي معاه. انا انت ما تخليناش. ولوا اللورا حبس تم. وهذا واش ماشي الصندوق نتاعي، ربيعكم انتم يدوا لي المراة لو كان ماشي شوية ولي اللور. ها شد هكذا. لا لا اعطي له ليه. شد هكذا. قلت لك اعطي له ليه. الو شد هكذا. هاو تعاونوا تعاونوا. ما قال لي والو يا inspecteur، خليه يدبر راسو. اجبد من هنا حبيله. هاك اجبد. هاك خف ليا، خف خف. هاك انت، شد انت المكحله نتاعك. هات هنا. oh c'est pas la peine تتنيرفا. ولي اللور. وهذه ماهيش مرتي هذه. وصل وراهم. حنوني شكون هذو؟ inspecteur الطاهر مستكلف ب les affaires نتاعك تيلات و les affaires ارواح انت و les affaires نتاع les mineurs و les affaires نتاع الفور. وانا المعلم تاعو. واقيلا ما زلت لنا بيت، لازم لك زوج بناك ولا بنك؟ انا اعطيني ال chambre وحدي. وعلاش يا inspecteur؟ وانا؟ انت تروح تبات برا وباش تعس. واش نعس الزواوش؟ انا تعس السراكين الوقت اللي هربوا في الليل. ميرسي، روح طلع لي الفاليزات لل chambre يرحم والديك. من فضلك تعمر la fiche. non non c'est pas la peine، ننزل نعمر في لافيشات انا. ولكن القانون يا سي. ايه يا خويا يرحم والديك، اعطيني بيت وحدي. سمعت صاحبك قال لك روح بات في الكروسه، روح بات في الكروسه. Hello, Michael. What have you done? No, don't move. Those two guys I told you about are at the front desk. Perfect. I'll see you in 5 minutes. Shit! Then you take care of them. L'apprenti! Oh l'apprenti! أو دير روحك راك تجح الحلوف ها؟ L'apprenti! What's happening? I'm fed up with this hotel. There's no way to sleep in peace. Encore toi. Allez, تيدور تيدور inspecteur الطاهر. Darling! Darling! Qu'est-ce qu'il y a, chérie? Please, darling, come here. J'arrive, j'arrive. اوه اي اوه mais راك ديمردي في راسك مليح ها؟ عنده ولا تحسد يا inspecteur. دي شكون راك دير هنا؟ راك تشوف. عجبتها. oh bien sûr عاود انت شباب. ah oui. فين راهي الكابوس نتاعي؟ واش تعمل بالكابوس؟ راح ترقد غدوه صباح نجيبها لك. non non عاود انا نستحق زركم بعدين نضربوا زوره في الكباري، عاود انا ما جيتش نرقد هنا. هادي شوفها يا inspecteur. نعرضها تسطح معايا. oh سكسيها الا عندها صاحبتها. ما عندهاش. alors c'est pas la peine تعرضها. I'm sorry. Oh! Viens donc. تاك باتسون وما تزحناش. ها لازم نردوا بالنا يا inspecteur، ما تنساش لقيت قالنا باللي راه معولين يفريو القضية في عنبة. راك رايح انت؟ راني رايح وين انت ما تندمش تروح في بلاصتي. انت الوقت اللي تروح تبول c'est pas la peine تروح تشطح. ها ولكن شطحة حلات يا inspecteur. ما راك تنسى l'enquête نتاعك يا inspecteur. ما ننساهش ورانا en vacances. او تواكي لو مدام باتسون او تعشق فيا. ما غيرش يا inspecteur، لو كان انا منك نعرضها تشطح ونهضرها. ميعود ما نعرفش نشطح. ما لا تسمح لي انا نشطحها ونهضرها. اقعد اقعد اقعد. عاود انا نشطح. يلا ما تنساش زوج منا وحده منا. تي دانسي؟ Écoutez-moi. Si on allait à la maison, chez moi, prendre un petit thé, tous les deux, hein? Hein? Vous venez avec moi prendre un thé? Oh, pardon. Vous voyagez souvent, non? Touriste, avec l'apprenti. Oui, je connais l'apprenti. Ah, tu connais les petits? Le petit, oui. Mon mari, il aime beaucoup marcher la nuit, alors il est parti se promener. Il va revenir. Toi, tu restes tout seul ici. Vous allez pas partir tout de suite quand même. Vous allez rester, hein? C'est boire champagne? Champagne? Oui, d'accord. Alors je vais chercher moi. Non, c'est pas la peine, il y en a ici. Téléphone. Excusez-moi. Hello? Look, I'll finish off Bob right away. No, he's here. Yes. Don't be a little idiot. He's got to be there so we can move. Right. I'm going tomorrow. No. Don't move. I'm coming. Champagne? L'apprenti! Il n'y en a pas de camarades apprentis ici. Non, non, il n'y en a pas le temps, il n'y en a pas le temps. وزاد ما تعرفي دار لي دار لي. Inspecteur! L'apprenti! L'apprenti! Hey, das ist ein Hotel, hier kann man nicht mal schlafen hier. Qu'est-ce que c'est? Ist das ein Hotel oder ein Schweinestall? Il n'y en a pas de tournevis? Ich habe keinen Schraubenzieher, es ist offen. Allez, راح ترقد على روحك. Oh. Komm hier, die Tür ist doch offen. Going. Get in there. Stupid bitch, what the fuck are you doing? Are you insane and with him? The son of a bitch is you. What did I do? What are you doing? Explain this for Christ's sake. Now tell me, I want to know. You stupid bitch. I have nothing to say. I will. Michael, get out quick. فوتيت. I didn't do anything. Honest, honest, I didn't do anything. Alors عاود تقرديوها عندكم وحتى نتم l'enquête نتاعي. 109 وهي كلها؟ نعم inspecteur. نتاعك inspecteur. ايوا حتى الخدع. ريتي ريتي ريتي. انت تخدم الفاليزه نتاعك وتطبق للجزائر. وعلاش يا inspecteur واش عملت؟ انا مدام بانسون والصاحب نتاعها يهربوا في الليل تبعتهم. على ديدوش ما ريتيتهمش. ما قدرتش يا inspecteur، دخلوا لتونس. انا والله ريتيتو. بارك الله فيك يا inspecteur، هاي بدات تزير عليهم الحاله. هيا تبعني نلحقوهم لتونس. هذاك ما بقى لنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شبيكم؟ راكم en panne؟ Bien sûr عاود حنا en panne وانت دي شكون دخلك mécanicien؟ لا انا مانيش mécanicien، اما نقدر نجم نعمل لكم حاجة، نصلحها لكم. ترى نشوف سامحني. فيها l'essence؟ معلوم. تقدر تدينا حتى تونس. ما لا هذه حاجة خفيفة هذه، ما فيها حتى شيء هذه، ما تخافوش. استنى، ما تعرفوا كيفاها. توا انا نركب وانتم تدزوني. سامحني. يو اودي شكون راك تخدم تمينا؟ مليح، تو تحب تمشي الطوموبيل ولا لا؟ تحب تمشي ولا لا؟ bien sûr عاود نحبو تمشي. ما لا عمل عليا مزية، امشي من تالي ودزوها. توا تمشي الموتور شي ما فيه بالعربية، شي ما فيه. يلا. اي طبع. بارك الله فيه. تناضت معلوم. هاو هذا ماكسيان نتاع الصح من غير شك. سي محمد. اي اي ها هو واقيلا عملها بنا يا inspecteur. انا تسيب لي جيري يولي وتخلى الباليزات تاعو هنا. ما نضرش يولي. شكون قال لك ما يوليش انت؟ على حسب ما اشوف ما يوليش. على كل حال ما عنده وين يروح. والاخر يا inspecteur ما يهديكش ربي، ما تعاونيش في الفاليزات. هاد انا ما نعاونكش، تدبر راسك وحدك. اه oui c'est comme ça. اما لا انا ما نرفدش الفاليزات الاخرين. وتوالم كاين بومبا. ايا ما تمسخرش. والله ماني بصح. ودي شكون يحط بومبا هنا؟ وراني عارف. اسمع يا inspecteur، انت انسان معروف والصح الصح، ما عندي ثقة في حتى واحد. يا لوردي شكون خدم؟ ما رانيش عارف يا inspecteur. على كل حال لو كان تاخذ رايي نحلوا الفاليزات ونشوفوا واش كاين تما. alors تروح تفتحهم. وعلاه ما تروحش تفتح انت؟ هادي خدمة l'apprenti هادي. لا يا inspecteur صح. alors انت aussi حبيت تقتلني. لا يا inspecteur allez تروح يرحم والديك. روح بالك. روح روح ما ما, ما دخلك فيا انا، روح رد بالك. ها بالك روح لهيه. inspecteur قول سيد ال commissaire باللي l'apprenti مات en mission. هاو تخاطيك، هاو تراني كله. افتح افتح. تبعني انت يرحم والديك. ها هاو تروح تخدم السطوب وحدك. حكيها البيبيط، راني في تونس ونعمل واش نحب. هاو انا ما تمشيش معايا. inspecteur الفيلوات. هاو تاع الخدامين، هاو ترد بالك يشوفونا. هيا تبعني. واش هذاك مليح؟ هاو ما فيهش الفرانات، شوف لي حل ال vélo تاع ال course. دبر راسك. هاو شوف حل ال vélo اللي فيه ال casse-croûte. ها allez. استناني. هيا كفز روحك. اي بعد عملنا كويس مشيت رقدت انا. اي وذا بيه نسمع بالمراة قوم يا شنيتي قوم قوم شبيك يا بنتي؟ لقيتها مفجوعه. قالت لي نسمع في وجهي يتكلم هنا ضربت فرد. اي وذا بيه نخرج نجري نشوف. شو لقيت؟ ما لقيت شيء. شو الوقت تقريبا وقتها؟ تقريبا ماضي ساعة. ايش تخرب؟ كيما العادة روحت على روحي، غسلت طرفي، توضيت، صليت، منها تعشيت، عملت قهوة وشديت الفريش، أنا وخدوجة. أنا في غطاية النوم في المنامة السابعة ونسمع في ضربة وجه، خرجت نجري. واش لقيت؟ شيء ما لقيت. والوقت شنو تقريبا؟ ماضي ثلاثة. لا يا سيدي ماضي ساعة. لا يا سيدي ماضي ثلاثة. ما كذبتش مرتي أنا. لا كذب مرتك. توا شوف العملة عملتها توا العملة عملتها. ماشي مية الانجليزي ما قتلته يتبعني. نروحوا للسوق نبيعوا الفيلوات ونشرو حق الكروسه. ها واش البث الفيلوات مسروقين تحب نبيعوهم؟ واش حبيتي تديونا للحبس؟ هادو ما يسرقوا لنا الكروسه نتاعنا. ماشي كيف كيف يا inspecteur، دوك نروحوا نشوفوا وين تسكن الحاجة وهي تدبر راسها. انتوما من la police؟ ديروا course معنا. la course واش وراي؟ d'accord. حضر راحك. نرد بالك يفوتونا. خطيك تعس هذاك وانا نحس هدايا. لا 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 انت تعتم في زوج عاوتاني نسخن الاول. تاكل التفاح. عشقتني بربي هذا الترينو هذا يلحق لسيدي بوسعيد بالمجد. يا حوالك للناس بخير. انا استبعتكم يا سيدي. صحيح او بنت ليلة مع الدجاجة وصبحت سكاكي. هاي هاي يا خاف. ايش اسكت؟ واش كاين inspecteur؟ تسمعني وتشوف. زيد عليك يا ولدي. شكونك انت؟ non non دي شكون انا؟ تتكلم انت شكونك؟ non حتى تقول لي دي شكون انا. يرحم والديك خليني نخدم على روحي. تي يديك ساعة خليني نشوفك شكون. يه يه. يا مرحبا يا مرحبا، زارتنا البركة، اهلا وسهلا بيك، شرفنا يا بوس l'apprenti نتاعي بوس. يه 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 وسهلا، يا مرحبا، شرفتونا يا سيدي، مرحبا بكم. merci merci. زارتنا البركة. وراك تبيع في la glace؟ اوه حاجة خارقة، مليحة la glace نتاعك، حاجة خارقة للعادة. يا سيدي اتفضل، حاجة من أبن ما يمكن تعمل. يا سيدي تفضل. non non تعطي تعطي على l'apprenti. تفضل يا سيدي، وعندك حاجة glace. يا سلام سلم سلام سلم. تفضل. اوه شحال يحب يبوس. كي عايشه البواسه نتاعنا. واش راهي الحاجة؟ لاباس عليك الخير. اسمع، ايش شدهوني ورد بالك يحصلوك ال cornet بزوز دورو، فهمتني ولا لا؟ يا سيدي للدار توا، للدار. يا سيدي يا مرحبا، شرفتونا. تحفونه الله سلمك، الله يعينك يا تحفونه. ايش قولك في التحفونه هذه؟ انا وكيلات نقعد نتزوج هنا. وانا قال يا سكتر. هذه غير نحيها من بالك انت. اعطيني شريبه انا. هاي هذه كنت باش نتزوجها انا، لكن بوها وامها ما حبوش يعطيوها لي. عندهم الحق، ماشي ال figure نتاعك. علي هيا اسمع. حاجة يا حاجة. نعم، وانت باقي تعيط شبيك؟ شوف شكون اللي جبت لك. l'inspecteur الطاهري l'apprenti زاده. مرحبا مرحبا، اش راكم بخير؟ انا راني لاباس. non عاود ماناش لاباس. اوه لطف الله لا يقدر. هيا يطلعوا ساعة، هيا يطلعوا في ساعة. الفطور حاضر وكل شيء حاضر، تو من بعد نتفاهموا. تفضلوا ويا. مليحة الشوربة نتاعك. صحة صحة. هذه ما هي الصبه وما هي الشوربة، اسمها حلالم. يزوز انت. اش عندك ما تحكي لنا عاد يا سي طه؟ عود ما عندي ما نحكي لك، عود كان عرفت هكذا وتحكر بي ما نجي. واه شنو الهضرة اللي تقول فيها؟ عود ما كان حتى هضره. عود انا غدوه ن commencer l'enquête نتاعي puis c'est tout. l'enquête؟ باش تعمل بيها l'enquête؟ عود ما دخلك انت. خالتي الحاجة. يا خالي اسكت. تفضل يا سيدي. هذا الشيء وقع على السيارة ديالنا. السيارة نتاعكم؟ شبيها السيارة نتاعكم؟ شنو وقع لها؟ عود تسركوها. الله الله اكبر. عود انا ما كانش واحد تكلخ لي هنا، mais الوقت اللي نلحق هنا عاود يكلخوا لي ويسركوا لي الكروسه نتاعي. ما تعرفش شكون اللي سرقها؟ عود شكون يعرف؟ عود حنا الوقت اللي طحنا من بعد. ايه عود انا الراجل وقال لي عود انا ما كنتش. ايه واش عمل من بعد؟ من بعد صار اي ها انت دوك نضربك بفرشيطه. ومن بعد نعاود تلعب في الفواتوره وكنا نتبعو. عاود حنا بقينا نتبعو الفواتوره ديمارات. عاود تسقمها مليحة. دوا هرب له بالكروسه وقال سقمها مليحة. ما تخافش انا هون. عاود انا وسي راني هنا. قل لي بربي عملت شي plainte؟ الواش يعمل في ال plainte؟ عمل باش يلقاو له السيارة نتاعو. لا لا السيارة نتاعو ما تخافش، انا نلقاها له. اقل اعطيني ارشادات ومعلومات على السيارة نتاعك. شنو نوع السيارة؟ عاود 403. عاود عندها الابيض وعندها الاحمر وعاود مزوقه بالكل. Technicolor. الرقم نتاعها؟ الرقم 873 AN. تليفوني والفاتوره نتاعي كون نصيبها. يا عاودوا نعملوا تليفون، انا جينا من البوسطه. بروح. اشنو؟ فانو l'apprenti نتاعي. توا كان بحذانا. عطوا لهم فرقس عليه. برا برا برا. ودي عليه. واه. هاي فوت الكان. اسمع رد بالك. مليح. فوت فين راح هذا؟ ونعرف عليه انا كان بحذانا توا. اودي c'est possible. لا لا ما تخافش توا يلقاه ويجيبه. اسمع يا وليدي نحبوا نعملوا تليفون للجزائر على خاطر سي طاهر سرقوا له. واه شبيك؟ ça y est انت وليتي عاود كي l'apprenti نتاعي. علاه؟ مو باش ايوا زاد على ديت واش دخلوا هذا تحكي له انت وتقول له مو باش يفهمك. انا زاد يعمل تليفون بيسيتو. باهي اي. شنو ال numéro؟ 66 66 66. اقعدوا شوية غادي تو نعيط لكم. عاود يا اخي ما يبطاش علينا. لا تو في ساعة يعيط لنا. عاود انا عندي هضره بزاف مع سيد ال commissaire. باهي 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 هذا عيط لنا. non non ال cabine تاعنا هذه. This is cabin 5. I was called to cabin 5. لا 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 تروح ال cabine وقت اخرى يا اخي. ايجا يا ولدي تو يعيط لنا هو يعطينا واحدة من هوني من هوني. لا لا قلت كان يدوها لنا. لا ما يعطينا واحدة اخرى. ايجا عايش ولدي ايجا قعدي. ردي بالك يدوها لنا. لا لا هاني رده بالي تو نعس عليها. او تقول شي رانا قاعدين في الترولي. الجزائر عدد 4. او تجينا. ارواح انت. الو. الله يبارك. الو الو inspecteur الطاهر على بالي عاود راني في تونس. عاود انت عندك خبر سيد ال commissaire؟ عاود انا راني نميني في l'enquête. Bien sûr سيد ال commissaire. الكي ودني كنت عاود عندي هضره مع سيد ال commissaire. سيد ال commissaire عاود الانجليزي هذاك عاود لقيتو مقتول في تونس، mais راني نتبع في l'enquête. سيد ال commissaire عم تسرقوا لي ال voiture نتاعي. Bien sûr سيد ال commissaire. عاود دوك نفوت لك الحاجة. ها allez سيد ال commissaire حبيت discuter معاك. الو الو. اهلا وسهلا مرحبا. شنو احوالكم الكل؟ لاباس؟ بخير؟ نفوت الجزائر. الو. قلبت عليه تونس كاملة ما لقيتوش. انت تروح للبحر وتصيبو ناشف انت. الو سيد ال commissaire عاود l'apprenti aussi عاود زادو سركوه لي. alors دي شكون ندير؟ ميرسي سيد ال commissaire. سيد ال commissaire التليفون عاود انت تخلصو، عاود عندك خبر عاود انا راني مزلوط. هيا تبقى لنا على خير سيد ال commissaire. تبقى لنا على خير. انا نروحو نديبوزو plainte في ال commissariat. هيا نمشي هيا هيا هيا. هاي كار. ها هو. نسرق البسكليتات نتاع الخدامة نتاع الهنشير وتجي تبيعهم في تونس. ماشي انا يا صاحبي. وين هو صاحبك هذا؟ مانيش عارف، ماذا بكم تحوسوا عليه؟ هذا اللي اعطاكم البسكليتات؟ نعم. قوموا روحوا. هاي روح. نتحرك فيها. ما نجمش نعرف انت منين؟ من الجزائر. جزائري ولابس لباس تونسي، معناها تحب تغير روحك. باهي تونس ثبتوا هذا. bon هاتوا فوق. طيب هات. بلا لا. هو باقي مصمم اللي انت ما سرقتش بسكليتات. راني نقول لكم الصباح باللي ما سرقتش الفيلوات. وين شنو احوالك؟ عايشك بخير يا سي السلام عليكم. لاباس يلا. مخزية جيتك. تفضل. عايشك بارك الله. أوه انت شكون راك تخدم هنا انت؟ واش راني نخدم هنا؟ انت تمد الفيلوات للدراري وانا نحصل وتقول لي واش راني ندير؟ واه هكا الناس يعملوا يا سي ال commissaire، ناس جاو ضياف تحطهم في الحبس، عيب والله عيب. ماني فاهم شيء راني يا حاج. يا سيدي هاو تو نفهمك كيفاش. inspecteur الطاهر مستكلف ب les affaires نتاع الكتينات و les affaires نتاع الشركات ولا المعين نتاعو. non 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 عاود هذا ما نعرفو ما يعرفني. او يلا فهمني شنو الحكاية. يا سيدي هاني توا نفهم. هذا سي خلصي الحاجة عاود نهضروا بالكل وتخليني انا نتفاهم مع سيد ال commissaire. تكلم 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 هاي باهي. bon alors الوقت اللي عاود انا دخلت لتونس وسرقوا لي 403 نتاعي. 403 تاعك؟ اسمع اسمع، ما تنساش اللي شاركين فيها في زوج. انت برمي اسكت. اسمع راني نتكلم مع صاحبي. ايا زم فمك انت. alors عملت تليفون لسيد ال commissaire نتاعنا، هو قال لي روح شوف سيد ال commissaire نتاعهم. alors عاود انا جيت نتفاهم معاك. يلا الحاجة سامحني ياسر، نهارين راهو ياسر كثرة السرقة نتاع الكراهب. يا سي طاهر انا تو نعمل مجهودي باش نلقى كرهبتك في قربك. ميرسي سيد ال commissaire. بارك الله فيك يعيش ولدي. قولي سي طاهر، قلت لي 403. اي نعم 403 مدهونه بيضاء ومزوسقه بالبرتقالي، نمروها يا سيدي 873. يا تسكتاش تحب تدخل روحك انت؟ لا وانا اش قلت يا inspecteur؟ يا اضرب لنا حطه في الضوء يرحم والديك. اي عندك الحق. هذا ال matricule نتاعك قدام سيد ال commissaire. شو ال matricule قدام؟ وكيف كيف قدام ولا التالي؟ صرات كيف كيف. سيد ال commissaire alors نتكل عليك. ها؟ انا عاد voilà راه حنا نروحوا. نروحوا مع بعض inspecteur. non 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 انت تقعد هنا وحتى نتموا ال vacances نتاعنا ونجي نديك. سيد ال commissaire وزير له شوية البولونات نتاعو. هيا تبكلنا على خير. ولا ولا او شحال ملاح les vacances. سي ال commissaire جيت حوايج قضية. ها؟ تقضية. تفضل حوايج تفضل. هو موقع موظف عندي وجاوني ليا عاد سايبه راه يمشي معايا وقت اللي حاجتك بيجي. سامحني ياسر يا حاجة ما ندورش عليك، ما تعرف الشيف تاعو وصلني عليه هذا الغرب. هو شنو؟ هو يا سي عبد الرسول ولا خلص. يعيش ولدي فضلك براس الاولاد خذ بخاطر، ما عندكش ثقة فيا. اوه لا عندي ثقة فيك، الله يبارك لك، نتحمل انا المسؤولية. يعيشك بارك الله فيك، ان شاء الله راحة الاولاد. عايز خاطرك مرة أخرى. ها؟ inspecteur شي عجيب السيارة ديالنا. هي هذه الكروسة نتاعكم؟ bien sûr وداتي عندنا بزاف وما شفناهاش. الحمد لله الحمد لله يا ربي اللي لقيناها. inspecteur حوسوا عليها شوية. ها ندوروا في الشطوط. ça y est commencé تي انت. ان شاء الله يسركوا عاود هكذا تسهناو. لطف لطف ان شاء الله ان شاء الله. هيا زم فمك انت لو كان تاخذ رايه تروح تبيع الكريم نتاعك. ها؟ اوه محليها كروستكم. عندك البنتوره خالتي الحاجة. inspecteur اسمعها من داخل. لا لا هيا راح تبنتر في بلاصتك، دير شكون راك تخدم هنا؟ انا خلصت هنايا. واش قلت inspecteur؟ ولا عروسه؟ ها؟ هكذا ما يعرفوهاش. دير شكون رايك عليك؟ حلوة حلوة. مع من يلعبوا. inspecteur نغسل لك الموتور. انا ما تغسل والو انت، تقعد هنا تعسل ال voiture وحتى نجو. هيا هبط ال bidon. inspecteur خليه يعس على الطوموبيل. ما نحضركم في الكسكروت باش تاكلوا في الشط. merci merci. ال voiture عاود انا سبقتها ودوك ما يزيدوش يتسوها. الحمد لله. ها؟ non راك تتمسخر. والله ما راني نتمسخر inspecteur. اش فما زاد اش فما؟ زادوا سرقوا لنا ال voiture. يا غلبه ترى نجي معاك. او زادوا كلخونا. ما ينفع حتى سبيغه يا inspecteur، هادو راهم معولين علينا وخلاص. ها وعلى وينو؟ او تعالي سركوهم مع الفاتورة. اسمع اسمع inspecteur، نوليو للجزائر وهذا ما كان. لا لا انت هنا يموت كاسي، انا ما يخوفني حتى واحد. ريت لنا بكي نتاعك رحمالتك انت يا او انا وليتك ما يهمنيش، الفاتورة نتاعي هي اللي تهمني. هيا تبعوني. ها شفتي وليدك شكون يخدم؟ واش عنده عمل؟ ما عمل شيء. اهبط اهبط. استنى من ال manœuvre. ما كان حتى manœuvre، هبط على ال figurant تاعك. شابش شوية عاد. شوية عاد فيك الساعة الولد. ليش كنت حبيت تضربي انت؟ لا بلاش inspecteur. طيب عاود انت حبيت تحامي معاهم فاني فهمت. او ما عندي ما قلت. تراك طالع انت باش نركب. حتى واحد ما يركب، بالكل تروحوا تمشوا. حبيتوا تركبوا ها نوريكم الا تركبوا انا. على حسب ما راني نشوف يا inspecteur خمسة. ها يا صورة خمسة. او تروح تقول لهم هذاك هو ال inspecteur الطاهر، او هو vacances في تونس، او يحب يخدم معاكم حصوره. انا معكم يا inspecteur. bien sûr. مليح حاضر. او هاد ماشي هادوك alors. هاك با inspecteur. هاد هذيك راهي عجوزه وكثر من جده. او هادو اللي هنا. يا بيا اسمع بيا، شقولك في هالمنظر هذايا وهالعومه هذيا؟ حاجة خارقة للعادة وش هكا. او طبس مين انت؟ ايه تروح تعوم ليك او خير من اللي نكسر لك راسك انت. انا هوني مليح. alors ما تروحش. مانيش رايح. واحد شيخ مع نفسه داخل يقول له مشي عوم غادي. لا سيدي باش نعوم هوني. اصلو كان نجي لتمينا وتولي كبيرة. ها كبيرة ولا صغيرة انا مانيش متحرك من هوني. اسمع ما تخافوش ما نعرفش يعوم. ciao. alors راك تحوس على les histoires انت. ها ردنا ودنا وراح تنوضنا بقى ردنا. هذا ردنا. الله اكبر. فين تصبص مينا هذاك؟ او انا ما نعرفش نعوم. ما تعرفش. تعرفش تعوم. ايه هي ما تعرفش تعوم. ايه تسمينا على ركراتك. يا ربي مش تقتلني يا ربي. انا ما نعرفش نعوم. شوف inspecteur السيارة اوه انا ما فهمت والو. وال peinture مديش كون شانجاها. inspecteur هذيك حاجة اخرى. تاخذوا رايي نبيعوها ونقسموا فلوسها مع بعضنا. ايوه والله. احنا في بلادنا نكولاو الدجاجة تولد وسرزوكا ودي يوجعوا راسو. l'appareil راه واجد انت. واجدة. اليوم il faut نقبضوا السراك هذا. هاي. اه سيدي نبقاو هنا. عندنا ساعتين وحنا نستناو وحتى واحد ما جاي يسرقها. انا اللي ما فهمتوش الطوموبيل تسرقت وعملتوا plainte ولقيتوها توا جايبينها باش تسرق مرة اخرى. سكتنا انت ما راك فاهم والو. او الوقت اللي يسرقوا ال voiture l'appareil يصوني. ما تعرفش مسعوده مرجليه كي الرباي. تحب نسيلك؟ لا لا ما تسيي والو تخليها هكذا. مفتوح واحد يدور على الطوموبيل. او وقتاش تصوني؟ alors وقتاش تصوني؟ لما يحل الباب تصوني. لا ودا l'appareil نتاعك عاود ما صوناش. est-ce que دوك تصوني؟ عاود ما عندك فين تروح عاودك مسعودة تصوني. عاود l'appareil هذا عاود مخدوم كيما انت عاود ما يصوني ما والو. راهي تمشي يا inspecteur. ايوه راهي تصوني يا inspecteur. allez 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 عاوني انت. عسلنا بالعقل. inspecteur اسمع. ايش يحب يقول هذا؟ يحب يقول هنا. alors فرات. شنو هي الخرافة؟ شنو هي الخرافة هذه؟ طوموبيل باش تدخل في عمارة وتطلع في الدروج. واش فيك انت؟ واش بيك؟ شيء ما بيا. شنو اللي شبيني؟ احنا نتبعوا l'appareil، l'appareil كالت هنا ندخلوا هنا. تبع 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 تبع. inspecteur inspecteur انا نسمع في صوت. هذا الطلياني راه يهدم. هاي جاوبته. اوهو او قلت لك نتبعوا l'appareil. واش راك تشوف inspecteur؟ عاود راني نشوف في مدام باتر راهي discuter مع زوج. او I have to go away just now, tonight, because it's very dangerous for me to stay here. Non è possibile immediatamente, bisogna aspettare 24 ore. Oh, please, I don't understand Italiano. Don't you speak English? Compris un peu anglais, All oui, right, oui. then, we'll speak in French. Oui, et il faut que j'avertisse mes amis, n'est-ce pas? Vous avez oublié comment j'ai pu éliminer votre ami, là. I won't hein? forget it. Voilà Julot, il l'a débarrassé immédiatement. Hein? ما تنساش اللي انا اللي قتلت واتسون. ولازم تصبري تصبري 24 ساعة. قالت له لازمني نروح. لعيتك. هيا كفز روحك كل سيد ال commissaire او ذاك اللي قتل الانجليزي او هنا. هيا كفز. شكون الانجليزي؟ هذا ديما دخلك. هيا واش مدخلني؟ هيا راح يرحم مالتك. allez تكداش صامت هذا. It's too long, too long. Colpa tua. Ta gueule. Bon, ça suffit. هلا هات لو كان ماشي انا ما تقبضوهمش. شنو هو؟ انا اللي جبت ال commissaire. هيا انت طبس من هزم فمك لو ما نضربك بدبزه وتردك خبزه. هات ماشي انا اللي قلت لك روح كل سيد ال commissaire. انا اللي قلت. اسكت عليا. مش عاود ندخل. الو ريتي. اللامبان تاع الطنجيه وكلشي على التاج. مالا رانا في الطريق المليحه. تبع لي يا بانسي بانسي. تبع تبع تبع. السلطان الحق خاف. اسمع l'antenne هنا حبست. واش راح تعمل؟ او راح نضرب طلة. رجعتو هنا. اسمع بالك بالعقل. ها بالك تطيح. واش راك تشوف هالسكتور؟ اسمع inspecteur، قداش من مرة توا تعمل لي في عمايل كيف هذه؟ قلت لكم ما عادش تسرقوا السيارة هذه بالكل، وما عادش يجيبوها لهوني، ما عادش نحب نشوفها بالكل. انا عجبتني كهرباء صفار قلت خلينا نجيبها هوني. اش فيها ما عجبتكش انت؟ لا حلويس. الارض جوا الخبيث. معلوم. انا نسبهم خالي. عاود هذا دوك نخنقوه. يا اخي توا تمشي الرابح، هو يقول لك فين تهزها. يلا تمشي. تاك الحلو في سرك مع السارك وتجيبك مع مول الدار. لا حتى الحاجة راهي معاهم. bien sûr تكون معاهم. نروحوا نلقيو القبض عليه. لا لا حتى نخدموا l'enquête نتاعنا مليح. بدنا نطلع انا الاول. هيا خف خف كفز روحك كفز. استنى خلي باش نسمعوها تخلي. انا نقول حبيبي نقول حبيبي. ردوا بالكم الدرهم مليح، فهمت؟ حبيبي. السيارة هذه والسيارة هذه والسيارة هذه بعثوهم في ساعة، فهمت ولا لا؟ يا جماعة يوريني الآخرين. وين؟ في كراج الغمة هنايا، قعدت انت هنا نضرب طلة. Oh, che cosa fate qua? Oh, يا مرحبا رافيسي. Oh, ancora una. اخرج اخرج وفاك بينا. Oh, cosa fate qua? دي شكون قال لك؟ قال لي واش راكم ديروا هنا؟ كل هذا ما دخلك انت. ومن بعد قولها له. Italiano. Italiano. Milano, Genova. Napolitano. Napolitano, mamma mia. Ma cosa vuoi? Mafiosi. Sì, io sono un marinaio. Dove siamo? Sulla nave, capito? Sulla nave? رانا فوق بابور يا inspecteur. تعمل البابور تعمل. استنى استنى. Dove andare? Andiamo sul comandante, vai, presto, va, andiamo. قال لك روح عند ال commandant. انا ال commandant ما نعرفوش انا. يا ودي نروح بس نتفاهموا معاه. Andiamo. Sì sì sì. Aspettate qui. Che succede? Comandante, sono trovato due clandestini. Dove l'ha trovato? Sul garage. Allora, viaggiate clandestinamente? Oui, monsieur. واش حبيت بسيطة inspecteur. Mandatelo in garage. Bene. Excusez, comandante. Tu aspettami fuori. Lasciatemi spiegare. Inspecteur تاع مستكلف ب les affaires نتاعك تيلات و les affaires نتاع السرقات و les affaires Ma che نتاع. cosa dice tuo amico? Parla arabo comandante. Oui كلها احنا عرب. اسكت علينا خليني نتفاهم معاه. Comandante, ecco siamo dei poliziotto algerini en vacances en Tunisie. Voilà وكله تسبردينا. خلينا تسبردينا. خلينا. La nostra macchina è stata rubata, sì. Va bene. يا ديني ها وديش الماشينه اللي تهضر عليها انت. انت هو يهدر وانت تهدر واش تحبني نفهم؟ Chi sei? Ma che cosa volete? Vorremmo una vorremmo mandare un messaggio a polizia tunisia per venirci a prendere. Voilà camarades commissaire. Bene, tu aspetta qui. Grazie. قال لك دغري تليفوني. خليني كي تهدر انت ايه لا تهضر له على الماشينه انت ديش الماشينه اللي تهضر له انت. Pronto? Voglio demandare un messaggio a Tunisia Radio per dire alla polizia di mandare a prendere due passeggeri a bordo. كله د l'inspecteur الطاهر هنا. عاود قريب رحنا للطاليان. وعلاش؟ نعرفوا. او اللي وقع لنا برك la faute نتاع خوك. خوك bandit كبير. على وين؟ ما تخافيش راهو في معي. خليني طلعي. هكا تعمل فيا عندك كيف هذه؟ عاوز غير ما تتكلم غالي. عم بالك راح تسلك يا حد السراقه وتحكي بما نطقك. يا راجل مهبول، شاركك انا، سير انت كل رجع تمسك عليا. هات عندك حكابوس. لا لا مش لازم كابوس. اقعد انا انت تعلم اللي يجي ال commissaire. روحك كيفاش؟ كيف راك داير هنا انت؟ خرج من البوليسيه ماشي بالكولينا. انا خرج، انا راح تشوف البوليس هذا كله داير في الحبس. حل الباب. عشان نتعبس. ايوه. تفضل. هيا. امشي انت يا هيا كيف روحك انت وباتوا هنا درك. l'enquête مش هي هي هي. اوه l'enquête، عاود انت كي السلوكي او وقت السيادة وجاك البول. يمشي شوية واش طايح؟ طحت في الفخاعات. اختي يا اختي شوف شوف يا اختي ماشي يهزوني الحبس يا اختي. ما وقتاش تخدم فيها الخدمة ها؟ في الاخر وصلت راني سارق. تخدمها قد راسك وتقول لا اختي يا اختي روح جيب علي انت. oui هيا اطلع. يا سارق. ايه هي. ايش ما يعملها؟ هيا هيا خف هيا. مش عمل هو زاده؟ مش عمل؟ نحلوا ربع انا ما تحلوا والو، او تحت l'enquête. هيا هيا هيا. اطلع انت وسي. انت الحشمة عملها. هاي سيدي ال commissaire. بارك الله فيك استاذ. انت وسيت بارك الله فيك. ها بسلامه l'inspecteur، بسلامه l'apprenti. الى الليكا خالتي الحاجة، الى الليكا. اسمع ما تنساش كيف توصل للجزائر باش تبعث لنا جواب جواب. او bien sûr، او صغير نوصل نبعث لكم على ال carte postale. توا انا نجي. لا لا انت غير ريح في بلاصتك. هيا الى الليكا. سلم لي على الجزائر الكل. merci merci، تبقى على خير. وينكم رايحين؟ للجزائر. اركبوا. استنى بالعقل. عاود عندك voiture شابة؟ ايه. عاود يرحم والديك. الله يسلمك. ما هو تبردي l'essence؟ اه ما نشكش. عندك الحق يا inspecteur. عاود انا راني نشم في l'essence. اسمع.